كم طلعت فلوس في أكثر فيديو مشاهدة لي على القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم مجاهد الضيف. إذا كنت متابع جديد سبسكرايب في القناة وخلينا نكمل. يا كثر الناس اللي يعتقدون اني انا اسافر بفلوس اليوتيوب، ويا كثر الناس اللي يعتقدون اني انا ادخل ذهب من اليوتيوب، وهذا الكلام غير صحيح. فهذا الفيديو راح اوريكم انا كم كسبت من اكثر مقطع مشاهدة لي على قناتي في اليوتيوب، اللي هو المقطع هذا. راح اوريكم بالتفصيل وبدخل في العميق في كيفية حسبة الفلوس، وكيف الفلوس تجي وشلون تجيني، وكيف هم يحولون لي اياها ولا انا اروح اخذها. كل التفاصيل هذه اللي قليل من اليوتيوبرز يورونها بشكل واضح جدا، انا بوريكم اياها كلها بشكل واضح جدا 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 جدا. في نهاية الفيديو ان شاء الله راح اوريكم طريقة وشلون تطلع متوسط دخل حق اي يوتيوبر انت تبغى تعرف متوسط الدخل حقه. اذا كنت انت من متابعين اليوتيوب اكيد مر عليك شخص يوتيوبر يقول لك والله اليوتيوب ما يوكل عيش، واليوتيوب ماش وما يدخل فلوس، وان اليوتيوب كذا واليوتيوب كذا، وتروح تشوف تلقى عنده 2-3 ملايين متابع. شوف اذا انت عندك 2-3 ملايين متابع وانت ما تدخل فلوس جيده كيف، فمعناته المشكله فيك. معليش يعني في مشكله في الموضوع. وبعد شوي بتفهمون انا ليش اقول كذا اذا دخلنا في العميق ان شاء الله، وبنعرف كم المفروض واحد عنده مثلا ملايين المتابعين انه يدخل من الفيديو الواحد. انا ما عندي مليونين متابع الان في لحظه تسجيل الفيديو هذا، عندي 38,000 متابع، وراح اوريكم انا ب 38,000 متابع كم ادخل من الفيديو الواحد اللي وصل 200,000 مشاهده تقريبا. وبرضه راح اوريكم انا كم دخلت خلال السنه هذه، راح اوريكم اياها بشفافيه تامه من دون لف ودوران. بوريكم اياها من الحساب حقي حق اليوتيوب ستوديو من داخل الحساب، وما راح الف ودور واقعد اضيع كذا 10 دقائق في سواليف وفي الاخير ما اوري شيء. علشان اسوي الفيديو هذا انا قلت ابى اشوف الافكار الناس لما يطلعون فيديوهات كم ارباحي من اليوتيوب وش يتكلمون. تلقى الفيديو 17-18 دقيقه، وخلال 17-18 دقيقه هذه ما شرح فيه اصلا، ما ورى كم دخل، ما شرح كيف الاساسيات، ما شرح شيء. انا ما راح اسوي زي كذا، راح اوريكم بالتحديد انا كم ادخل. يا أخي الفاضل، علشان تعرف اللي يقول لك إنك تحسب لكل 1000 مشاهدة $1، هذا شخص غلطان، مش صح. في شيء اسمه CPM اللي هو المبلغ اللي تاخذه لكل 1000 إعلان يظهر على الفيديو حقك. بعض الأحيان تشوف فيديو يطلع لك إعلانين 3، بعض الأحيان تشوف فيديو ما يطلع لك ولا إعلان. كيف؟ وش الطريقة؟ طيب ليش بعض الفيديوهات عليها إعلان وليش بعض الفيديوهات ما عليها إعلان؟ CPM كل 1000 إعلان كم المعلن وده يدفع للناس اللي هم زي يوتيوبرز، الناس اللي يسوون فلوجات. الدخل اللي يجيهم بالعادة لكل CPM يكون أقل من الناس اللي يسوون ريفيوز للتك مثلا، ولا يسوون ريفيو للسيارات مثلا. والفيديوهات التعليمية كثير من الأحيان تكون CPM حقها أعلى من CPM حقين البلوجرز العاديين والناس اللي يسوون مقالب في بعض. المقالب والفيديوهات اللي هي اليومية تكون CPM حقها دائما أقل. طبيعة المتابعين اللي يتابعونها أصلا الأغلبية يكونون من الفئات العمرية الصغيرة، فالمعلن ما يتحمس مرة. متى قد دخلت على واحد عمره 5 سنوات من الأطفال وقاعد يشوف ريفيو عن سيارات ومواصفاتها وكيف السيارة دي تشتغل وكيف. وبرضه CPM يختلف يا طويل العمر والسلامة، يختلف من دولة لدولة. فمثلا عندنا احنا في السعودية تقريبا من $1.50 إلى $2 لكل 1000 مشاهدة، ونفس الشيء في الإمارات من $1.4 إلى 2 تقريبا لكل 1000 مشاهدة للإعلانات للناس اللي عندهم فلوجات العادية. أنا بوريكم CPM حقي كم. بينما في دول زي مثلا عندك مثلا أستراليا، إذا عندك مشاهدات كثيرة من أستراليا CPM حقك يكون عالي، يكون حول $6.50 أو $7. الآن في بعض الأحيان CPM ترى ممكن يوصل لأسعار خيالية، شيء يعني خيالي. الأسعار خيالية ممكن يوصل إلى $100 و$200. إيه نعم، $200 $100 ممكن يوصل CPM. أنا ما كنت أدري الشيء هذا، بس ذاك اليوم أنا دخلت على واحد من فيديوهاتي وقعدت أشوف في فترة من الفترات كان يطلع لي على كل 1000 مشاهدة $44 لكل 1000 مشاهدة، وأحيانا أخرى كان يطلع لي على كل 1000 مشاهدة 70 سنت. عندك مثلا في مصر تقريبا حول 75 سنت لكل 1000 مشاهدة. ليه؟ لأن المعلنين ما يبغون يدفعون فلوس. المعلنين توهم إلى الحين ما وصلتهم الفكرة إن اليوتيوب is powerful. الإعلانات في اليوتيوب قوية جدا. الشركات عندنا في الوطن العربي إلى الحين عندهم العقلية إنك أنت تحط إعلاناتك في الجرائد اللي ما عاد أحد يشتريها. في التلفزيونات مستعد المعلن ممكن يدفع للتلفزيون إعلان 60 ثانية
ممكن يدفع له 100,000 200,000 ما عنده مشكلة، بس يستكثر سعر مثلا 10,000 5,000 انه يعلن في اليوتيوب، مع ان اليوتيوب بال5,000 وال10,000 راح يوصلك للناس اكثر بكثير من التلفزيون. السؤال الثاني اللي يطرح نفسه، هل السبسكرايبرز، عدد السبسكرايبر يدخل لك فلوس؟ هل عدد اللايكات يدخل لك فلوس؟ الفلوس في اليوتيوب تندفع فقط على الإعلانات اللي تطلع، فقط على المشاهدات. إذا المشاهدات عليها إعلان، إذا المشاهدات ما عليها إعلان ما راح يجيك ولا قرش. إذا عندك 5 ملايين مشاهدة لفيديو ولكن الفيديوهات هذا أنت ما حطيت عليها إعلانات أو ما عليها إعلانات، ما راح يجيك ولا قرش. طيب حنا ليش دائما نقول للناس سبسكرايب للقناة وعطني لايك ومدري إيش؟ ليه دائما نسوي الشيء هذا؟ اليوتيوبرز يسوون الشيء هذا علشان الانيشال بوش اللي يجيهم. وش قصدي؟ مثلا أنا عندي 1,000,000 متابع، نزلت فيديو، خلال أول 24 ساعة هالفيديو هذا يا طويل العمر راح يشوفه تقريبا مثلا فلنقل 100,000 من المتابعين حقينك، وهذا يساعد خوارزمية اليوتيوب انه يقول والله هذا الفيديو عليه مشاهدات كثيرة خلنا ارفعه، فيطلع لك في الترند، ممكن يطلع لك في الفيديوهات المقترحة وتضغط عليها وتزيد المشاهدات. بينما الفيديوهات اللي ما عليها مشاهدات كثيرة اليوتيوب اساسا ما يفضلها لانها ما راح تدخل له دخل. تذكر اليوتيوب يتقاسم المبالغ حقت الاعلانات مع اليوتيوبر، فكل ما زادت المشاهدات وزادت الاعلانات اليوتيوب اصلا يستفيد بعد، فاليوتيوب بيطلع الفيديو هذا لفوق. ونفس الشيء لما اقول لك اعطني لايك وزي كذا، لما يكون في انجيجمنت يعني لايك او ديسلايك او كومنت، كل ما زاد الانجيجمنت كل ما ارتفع الفيديو لاعلى، اليوتيوب يدفع في وجهك كل ما فتحت اليوتيوب، لانه يقول والله هذا الفيديو عليه تفاعل كبير، شكل الفيديو زين. في اشياء كثيره اليوتيوب يمنع انك انت تسوي محتوى عنها، مثلا الاشياء اللي فيها عنف، الاشياء اللي فيها لاغراض جنسيه او اللي فيها تعري، هذه كلها اشياء يمنعها اليوتيوب. فلما تنزل فيديو مثلا عليه فيها كذا شبه عنف، مثلا فيها شيء من هالقبيل، اليوتيوب يعطيك العلامة الصفراء حقت الدولار. هذه العلامة الصفراء أكثر شيء يكرهها اليوتيوبر، هي العلامة الصفراء حقت اليوتيوب، كريهة جدا لما تطلع لك، لأن السيستم حق اليوتيوب يشوف الفيديو حقك والله هذا غير مناسب للمعلنين. وهذه وراها قصة ممكن أقول لكم إياها في يوم ثاني، وشون طلع النظام الجديد هذا. أنا واحدة من فيديوهاتي اللي هو هذا الفيديو اللي كنت رحت رواندا وتكلمت هناك عن المذبحة اللي صارت في رواندا، هذا الفيديو معطينا علامة صفراء، المشاهدات اللي عليه مقارنة بفيديوهات رواندا قليلة جدا. وهذا المبلغ اللي أنا دخلته من جميع المشاهدات من يوم نزل الفيديو خلال سنة كاملة تقريبا 10 سنت، 10 هلالات، 10 سنت فقط. 2474 مشاهدة دخل لي 10 سنت فقط. ليش دخل 10 سنت؟ علشان العلامة الصفراء الكئيبة هذه. مع أن في الفيديو أنا تكلمت كثير عن أنه والله هذا الكلام اللي صار المفروض ما يصير. كان فيديو صراحة من أحب الفيديوهات لقلبي، لأني أنا سويته من قلب. سويت الفيديو هذا لأني أنا حبيت أني أنقل الوجه السيء للعنصرية، ولكن اليوتيوب سووا له ديمونتايز، قالوا إنه في عنف وفي عنف مع عنف وزي كذا، بس عشان بعض الصور كانت شوية صور لا تناسب الأطفال، عشان كذا وقفوا الإعلانات عليها أو خلوا الإعلانات قليلة جدا. يعني ال10 سنت هذه بعض المعلنين ما عنده مشكلة، بس قليل جدا ترى هم هذول المعلنين ما يفضلون الفيديوهات اللي عليها كويستشن مارك. فملخص الحديث، كل ما كان عندك يا طويل العمر السي بي ام حقك عالي، أنت راح تدخل دخل عالي من مشاهدات أقل. فمثلا إذا كان عندك أنت قناة تتكلم عن السيارات، وهالقناة هذه ماشية زي الحلاوة في أستراليا، راح تدخل 7 أضعاف المبلغ اللي يدخلها واحد يسوي فيديوهات عن السيارات وساكن مثلا في مصر. في طرق ثانية اليوتيوبرز يدخلون فيها فلوس عن طريق شيء اسمه affiliate marketing. زي مثلا الفيديو هذا لو تشوف تحت في الديسكريبشن أنا حاط لينكات تقدر تشتري فيها أشياء من الأمازون. إذا شريت شيء أنت من الأمازون يجيني أنا منه نسبة. إذا عندك مرة متابعين كثير وناس يشترون أشياء، فأنت راح يجيك منه مبلغ. الدخل حقي من الافليت ماركتينج ماشي لاني توي بادي فيه قريب. النوع الثالث من انواع المبالغ اللي تجي اليوتيوب اللي هو عن طريق السبونسرز، اللي هي الاعلانات الشركات. مثلا شركات الاتصالات تجي تقول لك اعلن لي، شركات الشامبو مثلا تقول لك اعلن لي. السبونسر بالعاده الدخل حقهم يكون اعلى من اليوتيوب طبعا. يعني تخيل عن طريق الفيديو الواحد ممكن يعطيك مبلغ وقدره. واحده من الشركات عرضت علي سبونسر اني اصلح فيديو اتكلم فيه عن برنامج زي الفوتوشوب، وانصح الناس
فيه وبيعطوني عليه $500. قلت انا قناتي قناه سفر، انا ما راح اتكلم عن سوفت وير. اولا انا ما استخدم السوفت وير هذا، الشيء الثاني انا ماني مقتنع انه احسن من الفوتوشوب، والشيء الثالث انا في الثيم حقي حق القناه حق سفر، عطني شيء حق سفر، لا تجي تعطيني شيء تعديل الوان وتعديل اشكال وتعديل مدري وش وزي كذا. وش ابي فيه انا؟ بالنسبه لي انا شخصيا الحين انا قاعد استخدم فقط يوتيوب، ما جاني الا وان سبونسر ورفضته، ولا في ماركتينج جاني فيه هلل بس، يعني ما جاني منه اي دخل whatsoever. خلينا نروح نشوف كم قاعد ادخل انا. ندخل على الكمبيوتر حقي وراح اوريكم كم قاعد ادخل انا وكم السي بي ام حقي وكم دخلت من اكثر فيديو مشاهده حقي في اليوتيوب، وبرضه راح اوريكم انا كم دخل مره واحده. بسم الله نبدا. هذا الاستوديو حقي. في الاستوديو هذا هنا يبين لك عدد المشتركين حقاتك واخر فيديو نزلته وكيف قاعد يسوي. من هنا نروح على شيء اسمه اناليتكس، النت البطيء الزفت. طيب نروح الحين على ريفينيوز. السي بي ام حقي خلال الشهر الراح كان 1.99، يعني تقريبا $2 السي بي ام حقي، يعني معناته في خلال اخر شهر كل 1000 مشاهده جاني عليها $2. خلينا نشوف من يوم فتحت القناه كم. نروح لللايف تايم. اللايف تايم حقي يا طويل العمر 2.8، يعني كل 1000 مشاهده اضربها ب 2.8. فهمت علي؟ خلال طول عمري يعني اكثر فيديو جاب لي مشاهدات اللي هو الفيديو حق الاكل الاثيوبي اللي انا رحت وطبخت فيه الاكل الاثيوبي. توتال مشاهدات حقاتي وتشوف هنا 208,000 مشاهدة من يوم فتحت. طبعا الفيديو هذا طويل لا تنسى، فالفيديو هذا فيه اعلان في البداية وفيه اعلان في النهاية وفيه 3-4 اعلانات في الوسط، فعشان كذا الدخل حقي يكون اعلى. المجموع اللي انا دخلته من هذا الفيديو $231.79. الفيديو هذا نزل في 1 فبراير 2019، يعني الحين صاروا تقريبا سنة وشهرين تقريبا. طبعا هذا اكثر فيديو مشاهدات، لا تنسى انه كثير من فيديوهاتي مشاهداتها تقريبا عليها 1000 وشوي. وخلونا اوريكم السي بي ام حقي حق الفيديو اللي اقول لك فيه سي بي ام عالي جايني ما ادري كيف. تذكرون في فيديو انا قلت لكم اياه انه السي بي ام حقي كان في ذاك اليوم 44؟ لا ما كان 44، هذا هو الفيديو حق اثيوبيا اول فيديو حق اثيوبيا لي. اول فيديو حق اثيوبيا نزلته في 2018. هذا الفيديو يا جماعه السي بي ام حقه لو تشوف تحت هنا السي بي ام حقه $2 حق الفيديو هذا، ولكن في ايام هنا شوف السبايكس هذه، شوف هذا على 1000 مشاهده اعطوني $21 اوكي، وهنا على 1000 مشاهده اعطوني $20. فالسي بي ام يختلف، يرتفع فوق وينزل تحت وهكذا. الحين خلينا اوريكم انا توتال كم دخلت عشان تقدر تعرف والله اليوتيوبر عنده 38,000 هل يدخل عيش ولا ما يدخل عيش. لايف تايم، يلا اضغط يا لايف تايم. فالتوتال اللي دخلته من جانوري 2017 الين ابريل 2020 اللي هو هذا هو الرقم $2194 اللي هو تقريبا حول 8000. فتخيل 8000 ريال في خلال سنتين. خلال هالفترة هذه كل السفرات اللي أنا سافرتها هل اليوتيوب هو اللي دفع لي؟ لا طبعا ما راح دفع لي، ما دفع لي. هل ندخل اليوتيوب ولا ما ندخل اليوتيوب؟ نسوي قناة ولا ما نسوي قناة؟ شوف يا أخي، إذا أنت شغفك اليوتيوب، إذا أنت حاب الشيء هذا ادخله علشانك أنت تحب الشيء هذا، لا تدخله علشان فلوس ولا علشان الشهرة ولا شيء من هالقبيل. هذه كلها أشياء مهم مضمونة، وعلشان توصل إلى مرحلة من الدخل لازم يبغالك شغل وتعب ويبغالك انتظار طويل جدا. إذا حاب الفكرة راح تبدع فيه مهما كان الشيء. اشتغل الشغلة اللي أنت تحب تشتغلها، مو باللي أنت مجبر أنك أنت تسويها. وآخر نصيحة بتكلم عنها، هذا الشيء ما له علاقة في محتوى القناة ولا له علاقة في السفر والأشياء هذه، كذا نصيحة جت في بالي. إذا أنت موظف يا طويل العمر وعندك شغل، استمر في شغلك، وخلال فترة شغلك في الوظيفة هذه ابني لنفسك شيء ثاني، يكون الشيء الثاني هذا مصدر دخل إضافي لك وسند لك في الأيام في الأيام القادمة إن شاء الله. طيب كيف نحسب أي يوتيوبر كم يدخل؟ أنك أنت تدخل على شيء اسمه سوشيال بليد، تدخل على موقع السوشيال بليد وتحط اسم القناة، راح يطلع لك كل الديتيلز عن القناة هذه، راح يطلع لك متى فتح القناة، كم فيديو عنده، كم المدخول الشهري حقه، كم المدخول السنوي حقه. المدخول الشهري والسنوي زي ما قلت لكم، ما دام السي بي ام يختلف من شخص لشخص، فالسوشيال بليد يعطونك رينج، يقول لك والله من هذا الدخل إلى هذا الدخل، ما يقل عن هذا ولا يرتفع عن هذا.
هذا بينهم في الوسط. بالعاده للناس اللي محتواهم عربي اوكي ويقدمون فلوجات مثلا خذ اقل من النص بشوي. الناس اللي يقدمون محتوى تعليمي وتك وريفيو عن سيارات وكذا خذ اكثر من النص بشوي، قليل انه يوصل واحد إنه الى اعلى شيء. هذه طريقه تعطيك الحسبه التقريبيه حق الشخص هذا. وانا كل هذا دخل اتكلم فقط من اعلانات اليوتيوب، ما اتكلم من اعلانات اشياء ثانيه. مثلا الناس اللي عندهم ملايين المشاهدين يدخلون عن طريق اشياء ثانيه، مثلا يبيعون تيشيرتات، يبيعون اللي هم الميرش حقهم والاشياء هاي حقاتهم، واللي يكون عندهم سبونسر والاشياء هذه كلها تدخل ذهب بالنسبه للناس. وطبعا الناس اللي يدخلون ميك اب يا اخي اللي يسوون ميك اب ذول يدخلون السي بي ام حقهم مره عالي. وخلاص يا جماعه هذا فيديو بسيط بس حطيته بين الفلوجات علشان نتكلم. انا الحين في دبي وقاعد انتظر الرحلات حقاتي عشان نرجع للرياض ان شاء الله. واتمنى الفيديو هذا اعطاكم كذا نبذه عن وش اللي قاعد يصير ما خلف الكواليس وكم الدخل اللي يدخلون اليوتيوبرز. اذا عجبكم هالنوع هذا من المحتوى راح نسويه كل سنه، وراح اعطيكم ابديت في 2020 الحين. إذا عجبكم المحتوى هذا راح أعطيكم أبديت إن شاء الله في 2021 إني أنا خلال 2020 كم دخل. نصير كل سنة نسوي فيديو عن مدخول هالسنة هذه، وعقبال إن شاء الله نوصل 100,000 بإذن الله، ومن بعدها إن شاء الله ننطلق إلى المليون. يا رب يا رب يا رب. هل تتوقعون إنه في يوم من الأيام نوصل إلى المليون متابع؟ يا رب يا رب. يلا نشوفكم على خير إن شاء الله. إذا استفدت من هذا الفيديو، أنا ما قلت في بداية الفيديو عطني لايك، الحين عطني لايك، ونشوفك على خير إن شاء الله. مع السلامة. علشان اليوتيوب